هاي الليستة، هاي الليستة ريح. لا هاي الليستة، اسمع شوي انت هون، كل ما بتحط 100 بدقيقة يعني على السريع بدك تغسل. هدي الشام حط فيها، خد خد وين نهرب هلا، وين نهرب احدا هلا بيت يا با... هلا هلا حط النار خلي تبلع السياره كلها. لا ريحة المازوت حلوة ماش بشي خل مازوت يا الله. هاي المقشة، صور المقشة ماشي. هاي المقشة فيها صابون، هون هذا البضخة المي، وهاي شو اسمه؟ تكتب صح تكتب. أنا بكتب، هاي قلنا لكل ليستة هون، تحط شنتش كل شيء بدك إياه بتكبسه. هون حاطين أذنش 100 كرونة، يعني بتحط بس 100 كرونة، كل 100 كرونة بدقيقة حاطين هون 100 دقيقة. هدي وسام يلا حط تريا، حط تريا ليه ما لعبتوا؟ صور لي هيك الدنيا باردة، الدنيا بوز برد. ايوه هيك صور السما، صور السما. شوفوا ها او دم بغني فورتنايت يا زلمه. Let's go get it all night to do. حد معك كبريت؟ هلا اسال شو هذا، بيرش مازوت على السياره عشان تنضف، بس ما بعرف شو مازوت مادي، بس فيها ريحه مازوت ما بعرف شيء، بس ما بتطلع الشم. حد حد معه كبريت او قداحه؟ صورت له السياره، هاي ليك الحياة كله مجمد هون، بس دس دس سجين شايفين كله بوز. ليك نزلت عسير اقول هذا نفتح براحي، هذا نفتح بعد هذا الخبير هون الغسيل. هاي الحيط مجمد، ها يا جماعه عرفوا شو الله حيه وبلش غسل يلا. نظف نظف لا تنظف، لا تغسلها بالاطراف الاول، لا تغسلها بالصابون، بس تراب روح اغسل اغسل اغسل. هدي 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 واحد مية ثانية شو زلمة هذا الرجل ممسح سيارات، وهذا الرجل بيشتغل عنده حمد بيشتغل عنده.
اخر لحظة هدي لا حسن دور الصابون يلا دور الصابون هات انا حط صابون هدي يا حبيبي الروح برمى يا اخي برمى والله ما بصير بعدين هلا تحممت شو طلع اكل برا يلا يلا ذوقوا معي حيوان اشرب بلاك افرك افرك يا حبيبي اخر شيء دواليك حمامك ساعات اقول لك في شيخ دحجة سيارة قام نعبه كل الشارع حسنات شو بك يا زمان كل لا مو قادي نالك بيب حلو ستة غير اخر عنان طيب. هذا الزلمة ما يفك مربيش من نربيش اقول وصل دقيقه بسرعه ما بقول 100 دقيقه يعني عمي يا زلمه هاي والله بدي مصاري الله انا بلشت انا حطيتني تحت سيارة استغفر الله واتوب اليه شبك بتوحش باف دبليو سيارة هاي جنب الشفير هاي صحة هاي صحة هاي جنب الشفير السلامة والله دي جمد وحياتي انت احمد ديك من انت يا احمد خلصت ايه دكتور بقمون كمان مرة يا حسابي وهون كمان تحتي وسخ هون بس تبغى يصير لها شي سيارة حسابك عشان الدولاب خلاص حديد احط على الشبك شو قلت لك والله احمد زكي يا زلمة ارش انا فين رش انا اوكي
احسن منك. كنت كنت من لبنان، كنت استغل شغل سيارات، اعرف شو محك ما فك ايه ما اعرف ما فك شو لك. بعدك على السريع على السريع.